السلام عليكم حبيباتي، السلام عليكم كامل متتبعاتي، مساءكم فل وياسمين. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير. انا الحمد لله. فيديو تاع نهار اليوم البنات راح نشارك فيه معكم مشترياتي مع الاسعار. اني لهنا البنات يعني حطيت لكم غير بعض المشتريات، يعني ما حطيتش كامل المشتريات تاع شهر. يعني الحوايج اللي بديت شريتهم هما الاولين صورتهم لكم، ولكن مازالوا لي يعني بعض الحوايج ما شريتهمش، كيما الحبوب، كيما بعض الكماليات، يعني ثاني بس ما شريتهمش. المهم هنا شاركت معكم الحوايج الاولين اللي شريتهم هنايا. شوفوا البنات، شريت هذو تاع Kotex اللي فيها 16 rouleau لهنا البنات، هذه شريتها ب 29000، والنوعيه تاعها ثاني مليحة البنات. وشريت هذيك تاع زوج هكذا البنات تجي، ثاني هذيك شريتها ب 15000. هذو لازم، يعني لازم في الكوزينة، لازم اعزكم الله في الطواليت وفي الدوش، راكم على بالكم ثاني تحتاجوهم بزاف بزاف. شريت ثاني لهنا البنات، شوفوا كل حاجة يعني نحطها لكم هنا، نمد لكم السعر تاعها اللي شريت به. كاين دوك بالك بعض الاسعار يبانوا لكم بزاف غاليين، كاين اللي يبانوا لكم ارخص، ولكن يعني كل واحد كيف راهو يشري. انا هذا البيدون شريته ب 65000 البنات تاع الزيت، بيدون تاع 5. مثلا هنا دوكا جايكم رمضان، اللي راهم يديروا في بيت الخزين ولا راهم يديروا في كرتون رمضان، تقدري من كل شهر تنقصي حاجة حتى تلقاي الكرتونه تاعك تاع رمضان كملتيها وتهنيتي منها. شوفوا لهنا البنات، ثاني عندي هذه المقطعة، ولا ما باليش نتوما كيفاه يسميوها، المهم صحاب الشرق يعرفوها باسمها المقطعة، تجي بزاف بنينه البنات، تجيك شغل كيما الرشته بصح هي شوية خشينه عليها. هذه شريتها ب10000، راهي تباع غير ب10000. روحوا يعني ال supérette راكم تلقاوها واجدة. وكاينه هذيك اللي تتباع شغل كيما الرشته ثاني، تتباع ثاني البنات كرابع كرابع بالميزان، توزني قد ما كي حابة نتيا وتشري. انا هذه نشتيها البنات، surtout كي ديروها بالمرقه وتكون سخونة وتكون شوية حارة، تجيكم عسل، تجيكم بنينه تهبل. المهم هنا ثاني زدت شريت البنات القهوة. قهوة كيما على بالكم دوكا السعر تاعها راهو هبط، راهي ب25000، يعني تقريبا كامل راهي ب25000، يعني كامل المحلات هم يبيعوها ب25000، دوكا هبطت في السعر تاعها الحمد لله. يعني اللي رجعت للسعر اللي كانت به، خاه كانت النهار الاول طالعه بزاف بزاف السعر تاعها، يعني paquet تاع قهوة هكذا تشريه ب30 و35000، يعني كان غالي بزاف. mais دوكا الحمد لله كي عاد 25000. surtout الناس اللي يحبوا القهوة البنات اللي حاكمه عليهم، على بالي نهار زادت في السعر راهم فلستهم. هنا عندي ثاني الملح، الملح ثاني شريت هكذا زوج علب راح يكفيو البنات، parce que الملح ماهوش يعني راح نستهلكوه بكمية كبيرة، كم على بالكم الملح تحط غير كمية قليله منه في الطياب وخلاص، يعني مش راح نستعملوه في حوايج اخرين. شريت زوج ثاني ب10000. شريت ثاني هذا العيش البنات تاع البركة، العيش هذا راهو يتباع ب8000. شوفوا هنايا les pâtes تقريبا كامل شريتهم ب7500، 6000، 8000، هذا هو السعر تاعهم اللي لقيتهم. شريت واحدة لهنا تاع العيش، كانت عندي يعني واحدة من قبل تاع كيلو ثاني، عليها زيد شريت هذه هكذا برك واحدة صغيرة. شريت ثاني هذو الزوج تاع ال vermicelle شوربة رقيقه البنات هذه، شريت ثاني قلت لكم هكذا زوج منها، شريت الوحدة ب7500 البنات، يعني الزوج رايحين يطيحوا لي ب15000. كاين والله غير حوانت يعني كي تشريو منهم تلقاو فيهم بزاف les promotions. كاين بزاف اخوات اللي سقسيوني يقولوا لي منين تشري هذو، وين تلقاي les promotions. كاينين بزاف حوانت في العلمه راهم دايرين les promotions تقدروا تشريو منهم، كيما supérette تاع فلسطين، supérette هذيك تاع اللي جاية في المنكوبين البنات ثاني اللي يعرفوها، ثاني يديروا ال promotion. كاينه شوفوا ثاني انا supérette المنارة تاع حسنه مولفه ثاني نشري منها، ثاني تلقاو عندهم les promotions بزاف بزاف، كل خطره يديروا promotion في حاجة. شريت ثاني هذه تاع المقارونه، شريت وحده عندي علبة يعني مازالت علبة واحدة اخرى، وزيدتها درت يعني شريت وحده برك. كيف كيف بالنسبة للبربوشه، شريت هذا يعني شوية خشينه ماهيش رقيقه، هذيك المتوسطة يعني ما لقيتهاش، لقيت غير هذه الخشينه، جبت وحده منها، شريتها ب10000. بالنسبة للبربوشه ثاني عندي، شوفوا قلت لكم كاين حوايج شريت منهم غير وحده وحده parce que عندي من قبل، يعني ما زدتش شريت منهم بزاف به على بالكم دوكا يعني مع الشتا ومنا اني نشري يعني حوايج ثاني تاع الحبوب، وكل شهر نشري حاجة، الحاجة اللي تبقى لي نخليها للشهر الجاي، هذا ما كان. فكيف كيف بالنسبة لهنا السباغيتي شريت واحدة برك، البنات شريتها هذه ب5000، شخشوخه شريتها ب15000 تاع فاطمة الزهراء هذه. هذه شوفوا اما نستعمل تاع فاطمة الزهراء ولا نستعمل هذيك تاع الصنوبر. هذو هما الزوج اللي نخدم بهم، يعجبوني في الطياب، يعني كي طيبيهم ماهمش هذوك النوعية اللي تتعجن لك ولا يعني يقعدوا لك كيما راهم. عندي ثاني تاي هذا الاخضر، وراه كاين انواع بزاف البنات، ثاني تاي كاين العلب راهم يختلفوا حتى من الذوق، من بعد كي طيبوه يختلف لكم. انا يعني والفت نشري هذا، كل وحده واش تشري واش حبت. كاين هذاك الثاني اللي يسباك شغل تشريه وحدك نتيا ريش ومن بعد طيبيه بالميزان. هذه شريتها ب 16000 العلبة تاع تاي. شريت ثاني قرعه تاع مايونيز، هذه البنات كيما راكم تشوفوا، شريتها ب 13000. والله يشوفوا البنات الاسعار كاين اللي تلقاوهم مليح، كاين اللي تلقاوهم طالعين بزاف، والانسان كيما قلنا يشري غير الحاجة اللي محتاجها. واي اخت يعني حابة تنقص في الميزانية ولا عندها مصروف قليل، تحاول انها الميزانية تاعها تعرف كيف تشري بها في الشهر. تشري الشهر هذا والشهر الجاي تبقى لها، من الشهر هذا تبقى لها الشهر الجاي تخليها، دير كرتون رمضان، دير بيت الخزين. هذو الحوايج يعني البنات راحين يساعدوكم بزاف بزاف في الاقتصاد. عندي ثاني العلبة تاع المرجان، هذه البنات راهي غير ب10,000. شريت واحدة صغيرة برك يعني en cas où ما نحتاجها. عندي ثاني واحدة خميره، الخميره عندي في الدار يعني واحدة نستعمل فيها، وهذه زيد شريت واحدة صغيرة ثاني البنات. شوفوا كي تحبوا ديروها في كرتون رمضان، على بالي تحتاجوها بزاف بزاف للمطلوع و les sandwichs تخدموا بها الخبز ومنا. ها هي ب la date وبكلش، يعني la date تاعها مازالت، تقدروا ديروها في كرتون رمضان تاعكم. يعني حوايج هذول تقدروا ديروهم في كرتون رمضان، الملح، السكر، القهوه، العسل، هذو هكذا الحوايج اللي تقدروا تخدموهم، عفوا تشريوهم وتخبيوهم، ما يفسدولكمش وثاني يبقاو لكم مده طويلة. بالنسبة للسكر هنا اللي ما صورته لكمش، ثاني شريت زوج علب البنات، شريت زوج علب من السكر. تحبوا تشريو تاع 5 كيما درت لكم في التقسيم البنات اللي يعاونكم بزاف بزاف بزاف. تقسيم هذاك البنات على بالي كاين اخوات بزاف راهم معتمدين عليه، والله يعني عن تجربه راح يفيدكم بزاف. شريت ثاني هذو الزوج اندومي، الوحدة ب4500. شريت واحدة زبدة، عندي واحدة صغيرة، وزيد شريت واحدة هذه تاع 205 500 غرام، عندي واحدة تاع 250. زبدة على بالنا راهي ب19000. ثاني شريت هذا شيزي، هذا فرماج، شريت واحدة منه. وشريت هذا ثاني الكاطو تاع الفطور هكذا مع صباح ولا، شريته غير ب10,000. هذا راه يتباع فيه 3 علب من داخل كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة surtout اللي ولادهم يقراو منا مليح لكم، يعني هكذا حاجة خفيفة تمدوها لولادكم يفطروا بها مع الصباح. شريت ثاني كمية من الكاوكاو لهنا البنات، شريت قيس 20,000 كيما راكم تشوفوا تاع الميزان، هذا اللي موش مقشره. ثاني البنات الكاوكاو ولقيتو زاد في السعر تاعو، انا يعني البلاصة اللي شريت منها لقيتو زايد في السعر تاعو، شريت غير كمية قليله منه برك، يعني ما شريتش بزاف. هذو هما يعني المشتريات انا اللي شريتهم هنا. قلت لكم شريت يعني حوايج ضرورية برك، وما شريتش يعني كاين كماليات ما شريتهم، مش كاين بزاف الحاجات مازالوا خاصيني في الدار، حتى من الشهر مازالوا يعني خاصيني. شريت ثاني هذا تاع جافيل، مولفه نعمر، شوفوا البنات مولفه نعمر هذاك اللي يجيب هذوك الشانات اللي يجيو برا يبيعوا الصانيبون، يبيعوا جافيل، يبيعوا هذاك الغسول تاع الملابس، يبيعوا ايزيس، مولفه نشري هكا عليهم. ولكن هذه الخطرة شريت يعني ما جاش، شريت هكذا بدون هذا الصغير نديباني به حتى من بعدا ونشري واحد كبير ضربه واحدة. شريت ثاني هذا تاع فور اكسبريس، هذا تاع مزيل الدهون البنات، هذا يعني اللي مازالت ما جربتوش راكي مراطيه بزاف بزاف، هذا راهو هايل يقلب لك المواعن تاعك يشعلوا. شوفوا سواء المواعن ال cuisinière هكذا كوكوطات، الحاجة اللي تكون لكم كحلة وتخدموا بها تولي لكم تشعل، تولي لكم بيضة سخف. عندي ثاني لهنا البنات هذا البيدون الكبير اللي تاع الغسول تاع القش، شريته ب30,000. هذا البنات تاع 3 لتر كيما راكم تشوفوا. كل خطره اني نشري حاجة، كل خطره نشري حاجة، وكل خطره نشري نوع، يعني مانيش حكمه نوع واحد انا البنات. اللي نلقى ريحته مليحة ويغسل مليح راني نشريه. هذه هي المهم، اني نشارك معاكم كلش بالمشتريات، بالطرق اللي نخدم بيهم، بكلش يعني ان شاء الله برك نلقى منكم تفاعل وكلش. هنا ثاني شريت قرعه تاع الجي، الله يبارك ما جيت نصورها لكم يا البنات اللي فتحوها وشربوا منها. المهم بصحتهم. بعد لهنا البنات كي كملت لكم التصوير كامل كامل كما راكم تشوفوا هنا، عاودت درت لكم هكذا. فوطو عليهم كامل باه يبانوا لكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، والى اللقاء.